خليني على صوت. عم كلها هسه هذا شيء كم اشتريت؟ كم حاجة؟ ها؟ كم حاجة؟ ذني كلهن؟ ايه. قانعتي اكيد؟ اكيد. وين ضحكت علي وما اعطيتني فلوس وشرتي؟ والله ما اضحك عليك لو تموت. والله معدله. يلا اعطيني بعلاقة. صح والله عمي معدله. انا اضحك عليك. بس اشتريت هواي ما شاء الله. ها؟ عاشقتي العظيم لو من جدك. مشت. الله يحفظ جدك ان شاء الله. هاي 500 500، هذا 1000. ايه. هاي 1500. ايه. هاي 1500، هاي 2000 الا ربع. هاي 2000. ايه. هاي 2000 و 2000 وربع. ايه. 2500. ايه. 2500، هاي 3 الا ربع. بعد هاي اشتري. 3. بعد اشتري. 3، 4 وربع صار عندك. بعد اشتري. لا كافي هواي اشتريتي. لا بعد حط اللبن. اي حط اللبن هي وياها 4 وربع هسه صارت 4000 وربع كله. ها؟ حتى نمسك كلام الله، لا اقول لك من هاي الخضراء وحقي يحشي. عايزين تحطيني بجيبك انا شوفي. لا. خليني اشوف فلوسك شلون. أول شي عمي اول شيء اعطيني فلوسك. لا انت اول شي. عمي اعطيني فلوسك ما راح تبوقك. حلو كلام. ولا حسين اعطيك فلوسك. وتنور. اي غير طلعينا خليني اشوفها. لا. طلعي يا عمي خليني اشوفها. كلام الله تبوق. وكلام الله ما بوقك وش باقي كلام قبل اني؟ الله تبوق نامشي للداخل. اعطيني اول شي اعطيني هواي. اعطيك حوايجك وش حوايجك. إيه. بس فلوسك ما تمشي مبينة مو خضراء. افتحين خليني اشوف بيدك انا بس افتحين. ما لا. افتحين بيدك ها يلا بعيد عنك عشان خاف تقولين ابوك. افتحين. لا. وين فلوسك؟ وين يلا. لان 500 دينار ما اخذت شغلها ب 5000 دينار. تو. والحسين 500 دينار. 500 انا عبالي 10. لا 10. ولك 10 باطل. ها. والزهرة باطل. لا لكن حسين. شوفها شوفها. عرفتها. هذا عظيم. صار لها ساعة شفت بنتك يا عظيم؟ هاي بنتك. وعلى اقول انا ما قانع غراض اشترت شوف لانها علاقة كاملة. والله عظيم الا نشرب. طفي طفي.